اهلا بيكم معانا. تعالوا نبص على السؤال ده اللي هو 56 years old man who has worked for 15 years as a shipyard worker. ده اول ما يقول الكلمة دي ان واحد بيشتغل في شيب يارد، ده لازم مخ يروح على احتمالات الايه انه بيتعرض لاسبستوس. يعني دي بداهة 15 سنة في حته كده وبيتعرض فيها الاسبستوس، في احتمالات تبقى ريليتد ايه، ممكن ايه موضوع الاسبستوس ريليتد ديزيز. بيكومبلين الراجل ده من ايه؟ فاتيج، exertional dyspnea وشورتنس اوف breath، cough with sputum and clubbing. كل دي اعراض lung affection او بالايه بالاسبستوس، اسبستوزس اوف ذا لنج، تعمل فايبروزس في اللنج، تعمل ديسنيا و اكزيرشنال الاول، وبعد كده شورتنس اوف بريس حتى وهو قاعد، يبدا في كحه معاها سبيوتم، والهايبوكسيميا نفسها ممكن تعمل ايه، كرونيك هايبوكسيميا، تعمل some degree of clubbing مشهور جدا مع حالات الانترستيشال بالمونري فايبروزس عامه، او نيوموكونيوزس اللي هي بتيجي مع او الفايبروز اللي بتحصل مع الاسبستوس واذر اليمنتس طبعا. لكن هنا هو متعرض لاسبستوس في الشيب يارد وركر لمده 15 سنه، وبدا يجي له اعراض في الايه في اللنج، ديسنيا وشورتنس اوف بريث، كاف وسبيوتم وكلابينج. دي رياكشن من الهايبوكسيميا اللي ممكن تكون حاصله. He has a history of smoking for the past 20 years. لا دي بقى مشكله، لان السموكينج بيأجريفيت جدا احتمالات ايه اللنج كانسر اللي يحصل ككومبليكيشن الاسبستوس. يعني عارفين الاسبستوس بيعمل ساعه لنج كانسر، بيعمل ميثيليوما في البلورا، والسموكينج بيأجريفيت هذا الامر. فدي هنا في يعني احتمال مش قليل ان ايه، يعني لازم اخد بالي من احتمالات الايه اللنج كانسر عند هذا العيان جيدا. Chest X-rays show hazy infiltration with calcification and effusions، ودي typical مع الهيزي كالسيفيكيشن، بيسموها pleural plaques. مع الاسبستوزس تلاقي بليكس كده اسمها pleural plaques، ايه ممكن تبان ايه في اللنج، وممكن كالسيفيكيشنز مشهوره. Pulmonary functions tests عملت demonstrate a restrictive pattern. بداهة دي مش برونكال أزمة، مش حاجة في البرونكاي، دي حاجة في اللنج الفيلاي فايبروزس، فهتبقى restrictive pattern A of a affection في اللنج or hypoventilation. What is the most appropriate next step؟ تعمل له ايه العيان ده؟ يعني دلوقتي هو العيان ده واتعمل له اكس راي وشيب يارد وركر، واحتمال كبير ايه اسبستوزس واضح من الشكل ده، الهيزي انفلتريشن والكالسيفيكيشنز الافيوجنز الديسنيا، الهيستوري بتاعه لوحده بينطق ان احتمال اسبستوزس وريليتد ايه لانج بروبلم ايه او ديس اوردر. هذا العيان في احتياج شديد للخطوة القادمة اللي حضرتك او حضرتك ايه هتتخذوها في الاكزام او تقولوها او في الريال لايف، الا وهي انه يتعمل له شيست سيتي سكان على طول. وده ممكن يبقى معاه بايوبسي كمان، جايدد بايوبسي ايه يساعد جدا في الموضوع ده. الشيست سيتي سكان ممكن يبين الاسبستوزس بوضوح، وممكن يبين ايه لانج ماسز الى اخره. فهو الاسبستوزس is also associated، قلنا اهو بس بنلم الموضوع with high risk of lung cancer، بالاضافه للميزوثيليوم اوف بلورا معاها lung cancer عالي. chest CT with fine needle aspiration is the best approach for this patient. يعني في ماس او حاجه تعمل fine needle aspiration من البلورا في من الافيوجن اللي موجود الى اخره، نقدر نسحب ايه ونشوف هل في فقط الموضوع في اسبستوس فايبرز ولا الموضوع دخل ايه في كانسر سيلز كمان. Lung biopsy at the opacity sites may only show the asbestosis. يعني في حتت كتير قوي بتبقى ايه opacity كده اهوت، وندخل فيها ناخد البيوبسي وتبص تلاقي بس اسبستوزس هي عامله ايه opaque lesions. فهي confusing قوي ان هي ممكن اللنج كانسر ايه يعني ناخد البيوبسي من حته تكون opaque وما يكونش فيها اللنج كانسر، تكون ده بسبب الاسبستوزس، فلازم نضع ده ايه في اعتبارنا. برونكوسكوبي بعد كده is for suspected central cancers which are less likely here.
يعني هو الحقيقه ان هذه الحاله ممكن نحتاج برونكوسكوبي لو انا متوقع سنترالي لوكيتد كانسر، لكن هي غالبا في البريفري، احتمال ميزوثيليوما. لكن الكونسبت العام ان هذا العيان اللي بيديني هيستوري اسبستوزس وبيشرب سجاير كتيره ده فيري هاي ريسك اوف لان كانسر. عملنا له اكس راي بينت حاجات، ولكن شيست سي تي سكان وفاين نيدل اسبيريشن ده البيست ابروتش في اللحظه دي. واشوف الكيس دي فيه مالجنان سيلز ولا مجرد اسبستوزس. لو انا دخلت في حته اوبيك لازم اخد بالي ان ممكن تبان لي بس الاسبستوس فايبرز، فلازم الابروتش هنا يبقى يعني ما ياخدش من جزء واحد بس ويكتفي بذلك. البرونكوسكوبي بنحتاجه في حالات اللونج كانسر لو سنترالي لوكيتد، لكن اتس ليس لايكلي هنا. الحاله دي غالبا بتبقى معاها بلورال افكشن وبريفرال كانسرز. فهنا دي شيست اكس راي بتاعت حاله اسبستوزس، وادي البلورال بليكس اهي اللي بنتكلم عنها، وفي افيوجنز وفي ماس هنا، هو ده احتمال لونج كانسر او بلورال كانسر. كل ده السي تي سكان ممكن يساعدنا في تحديده، ولكن هو ده الشكل البلورال بليكس. تحس كأن حاجه كده واحد دخل ادى طبقه بياض على سطح اللنج من بره هنا اهوت. فدي شكل البلورال بليكس، وفي افيوجن هنا اهوت شكلها، وفي ماس في الحته دي. قارنوا المنطقه دي بالمنطقه دي وانتوا تشوفوا الماس عامله ازاي. كل دي دي احتمال كبير دي كانت حاله لانج كانسر اصلا. فيعني هنا النكست ستيب اللي كان او المنتظرها في الاجابه ان احنا عملنا له شيست اكس راي، عملنا له كذا، يبقى نقلب على المرحله اللي بعدها اللي هي نعمل له شيست سيتي سكان وجايدد بايوبسي. هو ده البيست ابروتش مع العيان ده اللي قلنا احتمال يكون كانسر ريليتد لعمليه اسبستوزس حاصله في اللنج. اللقاء مع السؤال القادم باذن الله.